بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غندويو على لا فالور ريزيديال. وقبل ما نبداو كنشكر بزاف ياسين اللي عاوننا باش نطلعو هذا الفيديو. دونك نبداو. لا فالور ريزيديال هي فاش كيكون عندنا واحد البروجي، نفترضوا حنا عندنا واحد البروجي اكس، بروجي اكس ضرب عندنا المده اللي غيضرب عندنا لا دوغي دو في ديالو، نفترضو اون اني، دوز اني، ترواز اني، كاتخ اني، سانك اني، 5 اللي غيضرب عندنا. يعني نفترضو حنا هاد لا ماشين اللي شرينا، نفترضو لا ماشين هي الانفستيسمون تاعنا. هاد لا ماشين ضربت عندنا العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، العام الرابع، العام الخامس. في هاد العام الخامس فاش الى بعناها، الى هذيك الماشين بعناها، كتسمى لا فالور ريزيديال. ديال لا فالور ريزيديال هي فان فاش كنخدمو بهذيك الماشين لا دوغي دو في ديالها، والعام الاخر كنبيعوها. وعلاش لا نوسيون ديال هاد الفالور ريزيديال مهمه؟ حيت مهمه في لي كاش فلو، حيت خاصنا ندخلوها في العام الاخر تاع لي كاش فلو. المهم كيفاش كنحسبوا هاد لا فالور ريزيديال؟ قلنا لا فالور ريزيديال هي فاش كنبيعو هذيك لي موبيليزاسيون ولا هذاك لانفستيسمون ولا هذاك البروجي دانفستيسمون تاعنا. بون نشارطو البروجي دانفستيسمون ديالنا هي واحد لامبريمونت. هاد لامبريمونت شريناها ب100,000 درهم، يعني الفالور دوريجين ديالها بشحال شريناها؟ 100,000 درهم. 100,000 درهم وديزيني باش تعيش 4 ديزيني باش تعيش 4 العام الاول، العام الثاني، العام الثالث، العام الرابع. يعني 4 اللي غتعيش لينا هاد لي موبيليزاسيون. يعني وهاد هاد لامبريمونت هي امورتيسابل سور 4 ans. يعني في العام الرابع تاعها ما كتبقى تساوي والو كونطابلومون. حنا في العام الثالث ديالها بعناها. بري دو سيسيون هو البري دو فونت، بعناها ب 30,000 درهم. دابا عندنا كاع المقومات باش نحسبوا هاد لا فالور ريزيديال. يعني ان الرطول ديال لياس هو 30%. دونك نبداو. لا فالور ريزيديال شنو هي البري دو سيسيون، ولا هذه راه لا فالور ريزيديال نت، ولا بعض المرات كيقول لك لا فالور ريزيديال بروت هي البري دو سيسيون ناقص l'impôt sur le plus-value. L'impôt sur le plus-value. Ça veut dire قاعدة la valeur résiduelle nette هي le prêt de cession ou la valeur résiduelle brute moins le prêt de cession moins l'impôt sur le plus-value. دابا البري دو سيسيون عندنا وبشحال بعناه؟ 30,000. دابا خصنا l'impôt sur le plus-value، لامبو على القيمة المضافة. شنو هي بعدا هاد القيمة المضافة؟ القيمة المضافة حنا عندنا لا فالور دوريجين ب100,000، خدمنا بها 3 سنين، وكل عام كتامورتا. يعني كل عام كطيح القيمة ديالها بواحد الطريف. يعني هي ديزيني باش تعيش شحال؟ 4 سنين، و امورتيسابل سور 4 ans. يعني هو امورتيسابل لينييرمون سور 4 ans. يعني هاد 100,000 نقسمو على 4، هذا هو لامورتيسمون اللي غتعطينا 25,000. يعني كل عام هاد لي موبيليزاسيون تاع 100,000 غتنقص منا 25,000 ديال القيمة ديالها. هاكا حنا شحال ضربنا منها؟ ضربنا بها 3 سنين. يعني شحال مشات لها القيمة؟ مشات لها 25,000 العام الاول، 25,000 العام الثاني، و25,000 العام الثالث. يعني مشات ليها
75,000 في المجموع. هاد القيمة طاحت منها كونطابلومون، يعني شحال دابا ساوية كونطابلومون لا فالور نت كونطابل هي بشحال شريناها، هي 100,000، مشات منا 75,000 درهم ديال لامورتيسمون، يعني راه دابا ساوية غير 25,000. هاك دابا هي ساوية غير 25,000، وحنا بشحال بعناها ليه؟ بعناها ليه ب30,000، يعني بخي دو سيسيون. شناهي لا بلي فالي؟ البلي فالي هي بخي دو سيسيون ناقص الفالور نيت كونطابل. هي راه ساوية هاد العام غير 25,000، وحنا بعنا ليه ب30,000، يعني شحال ربحنا معاه؟ ربحنا معاه 30,000 ناقص 25,000، يعني ربحنا معاه 5,000 درهم. يعني حنا حسبنا دابا البلي فاليو شحال ربحنا في هذيك ليموبيليزاسيون، راك دابا نحسبو لامبو سور لو بلي فاليو، لامبو سور لو بلي فاليو اللي هو 30% ديال لياس في 5,000 اللي هو 1,500 درهم. هذا هو لامبو. يعني إلا بغينا نحسبو لا فالور ريزيديال هي بخي دو سيسيون بشحال بعناها 30,000 ناقص لامبو سور لو بلي فاليو اللي هو 1,500، والخارج شحال يخرج لينا هنا 28,500. هي هاديك، هادي هي لا فالور ريزيديال نت. يعني هادي راه مهمة باش تعرفوها حيت غنحتاجوها في لي كاش فلو. جيسبر تكونوا فهمتوا الفالور ريزيديال. ننتقلوا لي كاش فلو. اي ميرسي.